ما تيقونيش بلا مصوباتو في الدار. جبت لكم يا البنات واحد ال tacos gratiné، شي حاجة نتاع les snacks واعرة، كتجي مصوصي. انا كنصاوب الخبز في الدار، كلشي la sauce كنصاوبها في الدار. المهم غادي نشارك معكم كلشي وغادي يجيكم واحد التاكوس اللي عجيب بزاف بزاف، ما تشبعوش منه يا البنات، وغادي يفرحوا به وليداتكم. شي حاجة خدمت يديكم ونقيه ولذيذه في نفس الوقت. اهم حاجة انها كتجي لذيذة، وانا يعجبني التاكوس يجي مصوصي، ما يعجبنيش يجي ناشف. فتابعوا معايا الطريقة حبيباتي والفيديو حتى الاخير، وضروري تجربوه باش كتعرفوني على من كنهضر. بسم الله على بركة الله. نبداو بالخبز ديال التاكوس. عندي هنايا 600 غرام ديال الفرينة اللي هي 6 ديال الكيسان تكون مغربله، درت عليها ملعقة صغيرة ديال السكر وملعقه صغيرة ديال الملح، كذلك غادي نضيف ملعقة صغيرة ديال الخميره الفورية. غادي نخلطهم مع بعضياتهم، وغادي ندير 4 ديال الملاعق ديال الزيت، وغادي نبدي نجمع العجينة بالماء اللي يكون عادي ماشي دافي، اللي يكون عادي الماء. كتجمعوا العجينة كتكون العجينة عادية طرية مجموعة. انا عارفه بزاف البنات اللي كيبغيو ياخذوا الخبز ديال التاكوس واجد، ممكن تاخديه ماشي مشكل. انا كنبغي نخدم الحاجة في الدار، كتجيني احسن وكتكون حتى اقتصادية. يعني هذا الخبز راه ما فيه لا تماره بزاف وما كياخذش مكونات كثيرة. une fois جمعت العجينة ديالي حطيتها على سطح العمل وعطيتها شوية ديال الدليك، غير واحد شوية ماشي بزاف، غير ما تشوفوا العجينة ولات عندكم طرية صافي كتشدوها وكتشكلوها كويرات. انا اليوم غادي ندير الطاكوس ديالي شوية كبير، فكذلك كبرت الكريات. غادي نخرج بهاد العجينة 8 ديال les tacos، اللي غادي نخرج بها 8 ديال les tacos. الا بغيتو تصغروهم تخرج لكم حتى ل 12 وحده. غطيتهم بلاستيكه وخليتهم يرتاحوا. هنا خديت كمية نتاع la dinde، تقدري ديري صدر ديال الدجاج. خديت انا la dinde هنا قطعته المربعات، زدت عليه بصله مقطعه، درت عليه العصير ديال نص حامضه. التوابل انا كنشري التوابل ديال التاكوس اولا تاع الشاورما، كيكونوا واجدين كيجيو واعرين، كندير بهم معلقه. كنزيد حتى التوابل ديالي، كندير شوية ديال الفلفله حمراء، شوية ديال الفلفل الاسود، كذلك كندير الخرقوم، وكندير سكينجبير. هنايا عندي معلقه ديال la moutarde اللي كتجي زوينة مع الدجاج ولا مع la dinde، كتجي زوينة. كديروا الملح عينكم ميزانكم. وغادي ندير تقريبا واحد معلقه كبيرة ديال الزيت باش غادي نشرمل هاد المكونات هادو، غادي نشرملهم مليح مليح. عندكم yaourt nature، ممكن ديروا واحد 2 معالق تاع yaourt nature كيعطي واحد الطراوه زويونه. ما عندكمش حتى انا ما كانش عندي، درت غير واحد 2 معالق ديال الحليب كما قلت لكم، كيعطي واحد الطراوه زوينة. وخليوه يترقد شوية صافي. انا خليته يترقد، مشيت عند هذاك الخبز من بعد ما شوية ارتاح، شديته ماشي يخمر غير يرتاح. كترشوا ديما سطح العمل بالدقيق، وكتسرحوا كل دائرة شحال ما كانت رقيقه شحال ما يجيكم الخبز زوين. كترقوها وكطيبوها في شي مقلاة اللي ما كتلصقش على جوج جوايه، ما تيبسوهش، غير تصهدوه منا ومنا ومباشرة ديروه في واحد السربيته وغطيوه. هنا من بعد ما داك la dinde سخنت المقله ديالي، درت فيها 2 معالق ديال الزيت وخليتها سخنت مزيان. عاد خويت عليها داك la dinde اللي شرملناه به بديك شرموله ديالو، وبديت كنقلب فيه حتى كيطيب مزيان. ملي كيطيب البنات، وباش تحصلوا على واحد la sauce اللي خطيرة، ضيفوا لي عليه واحد العلبة صغيرة ديال الكريمة السائلة الخاصة بالطبخ، واحد 200 مليلتر. ديك العلبة الصغيرة خويوها عليه حتى كيطيب، كتخويوها عليه وكتخلطوا، خليوه يتبخي واحد شوية، ما تخليوهش ينشف من ديك la sauce، يتبخي شوية وطفيو عليه. عندنا حنايا الغرض بديك la sauce كتجي كتهبل، كتجي غنية، وكتخلي داك la dinde يجي فتي. شوفوا ما شاء الله ما شهيتكم. هذه راه تقدروا ديروا بها les pâtes les spaghettis، كتجي روعه. انا البنات كذلك غادي نضيف هاد الطاكوس شوية تاع la dinde fumée، شريته قطعته شرائح. عندي cornichon حتى هو قطعته. عندي الجبن تاع الساندويتش هذا نتاع الشيدر، تقدروا ديروا اي صوص بغيتو. انا اليوم غادي نخدم مايونيز منزلية، هذه كنت سبق لي شاركتها معكم، اللي كنديرها بالمعدنوس والثوم كتجي خطيرة. المهم اللي ما شافش الفيديو اما يكتبها، اما غادي نحط لكم الرابط نتاعها، راني حطاها في الحساب ديالي ديال تيك توك، غادي نحط لكم الرابط في صندوق الوصف، راني حاطه الوصفة ديالها كتجي واعرة مايونيز. وانتم كما قلت لكم تقدروا ديروا اي مايونيز كتعتمدوها، ولا ديروا les sauces كيكونوا جاهزين. صافي البنات، هنا كما شفتوا الخبز ديال الطاكوس درتو شوية كبير، انا راه عندي جاهز كيجي فن البنات، يجي واعر. هاد كنغطيه ديما باش كيقعد لي، يعني ما كيتقدروا تشكلوه كيف ما بغيتو من بعد. صافي انا البنات من كنبغي نعمر les tacos، العدد اللي راني باغية نعمره كنعمر خطره واحدة باش كنوزع دوك المكونات اللي عندي نوزعهم يجيو متساويين. فسرحت انايا الطاكوسات اللي غادي نعمر، دهنتهم اول حاجة درت طبقه نتاع la sauce mayonnaise لي صاوبت، شديت هذاك la dinde اللي طيبناه ب la crème fraîche كنحطو بهاد الطريقة. في الاول كنحط غير القطع. بهذا الشكل. في الاخير عاد غادي نزيد ديك la sauce اللي بقات لي في المقله، ما كنستغناوش عليها، ديك خطيره. درت شوية نتاع la dinde fumée، كيجي عجيبة البنات، كتاخذوا غير واحد 10 دراهم ولا وكديروا شوية شويه، راه كيجي يعطي واحد المذاق فن واعر. هنايا تقدروا ديروا tacos mix، كتخلطوا اللي بغيتو نتوما. درت هذاك la dinde fumée، زدت الفريت، بطاطا يعني مقليه، حتى هي ضفتها. كاين اللي ما يبغيش البطاطا مقلية لداخل، ممكن ما ديريهاش. صافي هنا غادي نوزعها عاوتاني على les tacos اللي بغيت نعمر. كنزيد شوية cornichon، cornichon كيجي خطير البنات، جربوه، كتشدوه وكتقردوه، كيعطي واحد الحموضة زويونه، واحد الحموضة كتجي فنه. كذلك درت هنا الجبن، كناخذ هذا نتاع الشيدر كيجي زوين، هذا اللي كيكون صفر في اللون ديالو كيجي احسن من داك اللي كيكون بيض، وتقدري ديري الجبن المبشور اللي يحب الخاطر. هنا شوفوا انا البنات ديك la sauce اللي بقات لي في تاع الكريمة اللي بقات لي في المقله كنزيدها، كتجي عجيبة يا البنات، كنزيدها هكا من الفوق ديال الفروماج بهذا الشكل هذا. صافي وهنا زدت شوية نتاع المايونيز من الفوق، حقاش انا من النوع اللي كيعجبني soit les sandwichs soit الفطائر soit المملحات، كيعجبوني يكونوا مصوصين، ما كتعجبنيش الحشوه تكون ناشفة، وكذلك في الطاكوس كيعجبني هكا. صافي الطريقة نتاع تبلعوا به كندير بهذا الشكل، كنطوي على زوج وكنبلع الجناب باش ما كيتحلوا لكمش، كنلصق بشوية نتاع المايونيز كنلصق بها وكتقلبوهم. صافي راها طريقه سهلة البنات. نعاود معكم مرة اخرى، كنشدوه كنطويو الجنيبات وكتضغطوا هكا، كديروا شوية مايونيز ولا la sauce اللي عندكم وكتلصقوا بها. صافي هنايا غادي نديروه gratiné، بغيتي ديريه هنا ديريه في البانيني ولا في المقله تحمريه ديري. انايا غادي نديرو gratiné كيجي واعر بحال تاع les snacks البنات. كندهلو الوجه ديالو باي صوص كانت عندكم، انا درت المايونيز اللي صاوبت، وكنزيد له شوية الجبن المبشور من الفوق ديالو. صافي حتى كتبغيو تقدموه، انا زينته شوية بشوية تاع الزيتون خضر وشوية الزيتون كحل شوية ديال الفلفله، كيجي الجمالية دياله زويونه. حتى كتبغيو تقدموه وكتدخلوه بها كيسخن، بها الفرماج لداخل كيذوب، بها كتشعلوا له من الفوق باش كيتغاتينا وكيجي محمر يا لاله. وشوفوا لي ما شاء الله كيفاش كيجي محمر، وما شهيتكم يا البنات. طاكوس على حقه وطريقه، تاكلي واحد ما تزيديش، كيجي معامر كيجي بنين بزاف بزاف. شوفوا ما شاء الله كيجي خطير، وراه كينقام اقتصاد البنات، من تبغيها كتجيبي للعائلة راه كينقام لك بزاف الا جبتي لهم من برا، ولكن باش كتصاوبيه في الدار كينقام لك اقتصادي. كتقدميه هكا، بغيتي تزيدي لهم شوية فريت وشوية ديال la sauce في الطبيسي ديالهم، ما بغيتيش راه هو اصلا عامر وكافي. نحل لكم شي واحدة البنات باش تشوفوا كيفاش كيجي من الداخل مصوصي وبنين، ما تشبعوهش ما تشبعوهش. ضروري تجربيه، ماشي غير تفرجي وتهربي، تفرجي وديري لي like، واخا غير like ديريها، وديري لي واحد التعليق واخا غير قليبي الا عكزت، يعني عارفه تعكزوا، ديروا لي غير قليب نعرف ان الوصفة عجبتكم. وجربي الوليدات فرحيهم في هذا ال week-end، جربيه وردي عليا الخبر في التعليقات الا عجبك، وماذا بيك تبارطاجي باش تشجعي اختك تقدم لك المزيد من الوصفات. نتلاقاو حبيبتي في وصفه مقبله ان شاء الله، مع السلامة.